صباح الفل، صباح الخير، صباح الأزهار والأنوار، صباح الفن. حبيت نقول لكم اللي نهار 30 ماي، نهار 35 ماي باش يكون موعدنا إن شاء الله مع عرض امراجم، وهو الإنتاج نتاع الباليه التونسي العربي الفنون الاستعراضية والركحية. باش يكون العرض هذايا مع 8 متاع الليل نهار الخميس 30 ماي في المسرح البلدي مدينة تونس. ما تفلتوش بلايصكم، خذوا تذاكرتكم من تذكرتي.tn من المسرح البلدي. معكم نهار العرض اتليلي القفصي، رشيدة الماجري، معاكم كيف كيف سليم النغاوي، سونيا نور الدين، وما ننساوش الشعر مع الشاعرة العزيزة صالحة جلاسي، باش نكونوا احنا موجودين الباليه التونسي العربي للفنون الاستعراضية والركحية. donc باش تشوفوني غادي sur scène، باش تشوفوا برشا جو برشا فن. نستنيكم نهار 30 ماي 2024 في عرض مراقم في المسرح البلدي بمدينة تونس. ما تفلتوش بلايصكم، تذكرتي.tn والمسرح البلدي. يلا حبيبي وصحابي، نتقابلوا نهار 30 ماي.